النهاردة إن شاء الله هنمشي مع بعضينا هنشوف بذور تجاوي زي ما حضراتكم شايفين. هنجيب شوية بذور تجاوي علشان نزرعهم، يعني بذور شوية خيار على شوية كوسة على شوية يعني خضروات تجاوي هنزرعهم مع بعضينا. بس لازم نروح نجيبهم يا جماعة. نروح نجيبهم منين؟ من أي واحد بتاع سوبر ماركت. وإيه الحكاية يا جماعة؟ الواحد يدير ساعة بيلف على بذور مش لاقي. نجيب شوية بذور كده عشان نزرعهم. رحت لكذا واحد مش لاقي، بس احنا دينا بندور مع بعضينا دلوقتي هنجيب شوية بذور ان شاء الله دلوقتي ونزرعها مع بعضينا. دلوقتي هنعرف هنجيب بذور ايه. واحد يا جماعة وصفني على البرج اللي هناك ده، في واحد هناك تحتيه بيبيع جميع البذور. هنعرف دلوقتي مع بعضينا. عندنا ماشيين يا جماعة مع بعضينا ونعرف. عايزين بذور يا معلم. بذور زراعة؟ لا خش الشارع ده. الشارع ده العربية البيضاء دي عايدة في اليمين. حج عيد بتاع التجاوز. الحاج عيد بتاع التجاوي. اسمه الحاج عيد بتاع التجاوي يا جماعة. مستلزمات الزراعة. دينا ماشيين وهنشوف يا جماعة ترس على ايه، هنلاقوا عنده ولا مش هنلاقي؟ تتوقعوا ايه انتوا؟ لو انت بتروح تجيب البذور بتلف كده ولا لا؟ انت قاعدين اي شام ولا ايه؟ لا مش شام، عايزين حاجة مثلا خيار كوسة. خيار ماشي. كوسة خيار هتحتاج قد ايه؟ انا نعم مفيش الكلام ده. باكل خيار ب 1600 جنيه. ملوخية ربع كيلو، زرعة ربع كيلو. مش حاجات تاني كده. لا كله جملة. خلاص اشوف الدنيا وبجيلك انا في دقيقة. الف شكر عمي. نتوقع يا جماعة لما سألت على الخيار بيقول لي الكيس ب1100 جنيه. تتوقعوا بكام؟ سعر خيالي يا جماعة. لو انت بتروح تشتري البذور دي من اي واحد قول عندك ماشية بكام عندك انت في السوبر ماركت. هنا يا جماعة بيقول لي ب1100 جنيه. حاجة مش توقعية. انا ابدأ الف شوية تاني وان شاء الله الاقي دكان تاني سعره اقل شوية. ما ب1100 جنيه يا جماعة سعر كتير طبعا، وهيديك بذور كتيرة هتوديها فين؟ وان شاء الله هجيبها انا بس لما اجهز الارض بتاعتي. وبنفس الشكل حضراتكم شايفين هنا انا ببدأ اني الف اشوف يا جماعة دكان تاني. ولو انت بتروح تجيب البذور زي كده بتتعب وتلف كده زيي او ما بتلفش بتلاقي البذور في حتة واحدة. طبعا متنسوش تشتركوا في القناة عشان نزرع مع بعضينا جميع الخضروات. واحلى مسا عليكم.